السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة عالم ناديه. اليوم جبت لكم واحد الوصفة ديال الطاجين كيجي لذيذ ورائع ومختلف، ما كاينش كاع في اليوتيوب. هاد الطاجين هذا كنحتاجو اللحيمات اللي عندنا، شوية اللحم، درت بصيله كبيرة شلطتها مزيان، درت نص مطيشه، شوية ديال السكينجبير، شوية ديال الابزار، شوية ديال الخرقوم، شوية المليحه، وتا طيحت البصيله مزيان. عاد غنزيد عليها طاطا حلوة. علاش شلطت هاد البصله؟ لان حيت طاطا حلوة دغيا كطيب دغيا. طاطا حلوة غسلتها درتها في الماء وغنطيبها بحال هكا. غندير بحال هكا وغندير المكونات في صندوق الوصف، لان الطاجين راه معروف ساهل. طاطا حلوة هادي وقتها الواحد يستافد من هاد وكال هادي، لان فيها منافع كثيرة للصحة. من بعد غندير لوبيا بيضاء، درت شوية ديال اللوبيا بيضاء بعد ما درتها بالليل حتى تفزك مزيان وسلقتها، وغنزيدها مع هاد الاكلة هادي حتى الاخر، ونزيد المعدنوس. هاد الاكلة ديال هاد الوقت ديال هاد البرد كنزيدو الماء سخون باش ما يخسرش لينا هاد الطويجين. كنغطيوه وكنديروه على نار مهيله. هاد الطويجين ديالنا قرب يطيب، غنزيدو له شوية ديال كانيل، قريفه كتجي زوينة مع الحلوة. غنزيدو المعدنوس، وغنرجعو يطيب. من بعد حتى الاخر عاد نزيدو شوية ديال زيت العود، معدنوس زوينة صافي. هاد الطويجين هو وجد، كيجي رائع لذيذ. كنزيدو شوية ديال زيت العود، زيت العود كنديروها في الاخر باش ما تخسرش. شوية ديال السم كنديروها حتى الاخر، حتى هاد الماكلة عاد كنديروها غير شوية. كندوقو الطاجين ديالنا. المذاق يا ديال يا عين، كيستاهل التجربة. كنتمنى الفيديو يعجبكم، اذا عجبكم شاركوا في القناة وبارطاجوا مع الاصدقاء ديالكم، وما تبخلوش ليا ب les likes و les commentaires. الى اللقاء.